What's your name? Susie. Suzy. Yeah. Nice to meet you. Is my name Kazdari. Kazdari, yes. جاتها غريبة السمية. Your YouTube channel, yeah? YouTube channel. Yes. Everything is Kazdari. Yes. My name is Gana. وقال لي sécurité محيهم حيت ما خلانيش نصور في المول حيت انا كنصور راسي. المهم خرجنا من المول، دابا غادي نمشيو لواحد البلاصة ليهات، من بعد غادي نمشيو مباشرة للمسجد اللي هضرنا عليه. متفقين؟ دابا داك اللي منع عليا التصوير قال لي ما تصورش هنايا، بزاف ديال البلايص كطيح في شي بلاصة كيقول لك ممنوع التصوير، هادشي عادي في العالم فيما مشيتي. والغريب في الامر هو كنصور غير بالتليفون. تخيل معايا دابا كون كانت عندي كاميرا، ها علاش ما بغيتش نشري كاميرا، لان ملي كتشري كاميرا راه ضربات فيا واحد الشمس، داكشي علاش كيبان لكم عينيا مغمضين. تخيل معايا دابا تشري كاميرا وتكون عندك support ولا غا كاميرا شاده بحال هكا، راه بزاف ديال البلايص غتلقى فيهم مشاكل في العالم فين ما مشيتي من المغرب وجبد. ولكن ملي كيكون عندك عصا السيلفي والتليفون quand même كتبان بانك انت يوتيوبر كتصور. ولكن الا كان عندك غير تليفون بوحدو بلا العصا ديال السيلفي، هنا تقدر تدوخ بنادم ما يعرفكش واش كتصور ولا كتهضر مع العائلة ولا شي صاحبك مثلا. مشكل لحقاش انا ما شديتوش، داكشي علاش كنرجع الفيديوهات. اما الا جا شي واحد وقال لي لا ما تشدنيش ما عنديش مشكل، لان شديتو يعني من حقه. اما ملي كتشد انت غير الحيوط وغير راسك اللي كتهضر مع راسك، donc ما كاين لاش نمحي الفيديو. غادي نكتشفوا هنا شنو كاين قبل ما نمشيو للمسجد اللي قلنا لكم. تخيلوا معايا الاخوان، المسجد اللي غادي نمشيو ليه هذاك مسجد ديال الايرانيين، هو المسجد الوحيد اللي كيتواجد في العاصمة. وهذا المسجد ديال الايرانيين كيصلوا فيه الايرانيين وعندهم الصلاة ديال الشيعة. واليوم غادي نكتشفوا الصلاة ديالهم هي شيعه ولا شي صلاة اخرى، واش من مذهب عندهم، وغادي نشوفوا شنو كيوقع تما وشنو كيفاش ال système باش غادي نبيع. هادشي كامل غادي نكتشفوا في هذا ال vlog هذا، خليكم معايا ما تزابيوش. Hello, where are you from? From Armenia. Armenia. No, Hello. Armenia? Hello. Hello. What's How are your you? name? Is my name Kazdari. Kazdari? Yes, Kazdari. And you? Karnik. Nice to meet you. Thank you, bro. You Armenia? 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 China? You Armenia? Welcome to Armenia. I am from Morocco. حجاجات بغات سيجارة. سلام عليكم. السلام عليكم. يا السلام عليكم. السلام عليكم. Good man. كده باش كده كده برسلنا كده كده. السلام عليكم، you understand? وعليكم السلام. Thank you. Goodbye. Thank you, bro. Thank you. Bye bye. Thank you. Bye bye. ما ساخيينش بيا. اليوم غادي ندخلوا لهاد البلاصة هذه وغنشوفوا نكتشفوا السمية ديالهم وغادي نكتشفوا اي حاجة هنايا. خليكم معايا اخوان. هاد المكان اللي جينا ليه سميتو ساينت غراغوري، حاطين تما ممنوع التصوير. غنحاولوا ندخلوا نشوفوا شنو كاين ومن بعد نخرجوا نكمل معكم plan. اخوان كما شفتوا في هذه اللقطة هذه اللي دازت، صورت غير متحدف واخا هما مانعين التصوير هنا وكاتبينهم هنايا وحاطين لك البلاكه هنايا. هذه كنيسة كيدخلوا يعبدوا فيها، كيعبدوا داك الطقوس ديالهم. انا ما فاهم والو في هذا الشيء وما كنفهمش فيه. اي واحد كيفهم هذا الشيء هذا يقول لنا ديالاش هذه الكنيسة هذه وشنو كيدخلوا يديروا فيها، وكيديروا داك الصليب ديالهم ديال ها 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 ما عرف كيفاش. ونفس الوقت العيالات اللي كيدخلوا كيديروا واحد الزيف على راسهم، النص كيتغطاو والنص الاخر عالم به غير ربي. Donc هادشي اللي كاين. الاخوان اللي كيفهم هذا الشيء هذا يكتب لنا في التعليق ماذا يوقع. كضحك عرفتي ملي كتهز الكاميرا وكتبدا كتهضر كلشي كيبقى يدير فيك ها. ولكن هاد البلاد هادي مقارنة مع الدولة ديال خالتي كاين الفرق. شنو هو الفرق اللي كاين هنايا؟ ما كايناش العنصرية، يعني واخا يجي عندك شي واحد يقول لك ممنوع التصوير هنا كيقولها لك باداب باحترام وكيمشي بحالته ومن حقه. لهيه لا، لهيه كاينه شوية ديال العنصرية. هنا شعب بحال قلتي كاوري، عقلية كاوريه نيبالا، طيب ما كيسوقش لك يعني هكا بالزوين. والبلاد مصروعه، يعني مصروعه مخدومة، البناية التحتية مزيان، كاين المترو تحت هو غادي نكتشفوه واخا هو قديم شوية، يعني كاين ما يتشاف هنايا. اول حاجة غادي نكتشفها هنايا اللي هي عندنا المشاش هنا عندهم كلاب. ال connexion ديال هاد البلاد بحال ال connexion ديال المغرب، يعني ما كاينش الفرق. خالتي عندها ال connexion مجهده مجهده هاربه في ال connexion والمواصلات. هنايا لا، ال connexion ضعيفة بزاف، يعني يا اما خصك تمشي لشي كافي ولا يكون عندك ويفي. الا ما كاينش الويفي كتولي مطلع عليك ال connexion ديال مديباني وصافي، شي دفيعه معاك الله يحفظك. ولا شفتوا هنا البناية عبارة عن الصليب والفوق. Hello, how are you? Where are you from? I am from Armenia. Armenia? Yeah. I'm from Armenia. She is from Ukraine. هذه من ارمينيا وهذه من اوكرانيا. You YouTube no problem video. No, I don't want to. حشمانه. Your friends will See, yeah. Video, YouTube. I am tourist Armenia. What's your name? Susie. Susie. Yeah. Nice to meet you. Is my name Kazdari. Is that it? Kazdari, yes. جاتها غريبة هاد السمية. Kazdari. Good. You? Gayane. What's your name? Gayane. My name is Gayane. It's Gaina. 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 سميتها Gaina. And what's name for your YouTube channel? Yeah. YouTube channel. Instagram Kazdari, YouTube Kazdari. Everything is Kazdari. Yes. هيا داخلها كتقلب انستغرام عقش بيها. Ciao. Ciao, bye. Messing with my head again. You had your heart set on me, but these feels, they come and go, and they come so easily. Tell me what it is about you that I can't forget, but you're breaking down my walls again. Just والله الا تقول غير اوروبا نيشان. Voilà الاخوان، وصلنا للمسجد. هذا هو المسجد الازرق. غادي ندخلوا نتوكلوا على الله وغادي نشوفوا كيفاش plan. بسم الله، توكلنا على الله. شنو مكتوب هنا؟ ورود السكة ممنوعه. مكتوبة ويزاني فرهنك سفارات الجمهورية الاسلامية لايران. عندهم واحد العربية نفس الشكل. نتوكلوا على الله. بسم الله. السلام عليكم. هنايا كما كتشوفوا كاينين هنايا بحال الشكل ديال les chambres، وكل chambre فيه شي حاجة اللي هي متخصصة في شي حوايج. كاين اللي كيبيع الكتوبه، كاين اللي كيعطيك دروس. هذا يمكن الجامعه. هنا عطي لك الارقام ديال les chambres اللي كاينين. كتبان لكم واحد العربية هنا، ولكن واخا تقراها ما غتفهمهاش. اجي نشوفوا هنا شنو كاين. راه كبير هنايا، راه هو الجامع. غادي نمشيو ندخلوا لداخل. كاينين الناس تما كاينين كيصليو، نقدروا نصليو معاهم. البرا كاتبين ممنوع تدخل الكلب، وهذه داخله الكلب، ما عرفتش. كما كتشوفوا هنايا الاخوان مكتوبة بسم الله الرحمن الرحيم، لا اله الا الله محمد رسول الله، وزايدين هما علي ولي الله. بحال هكا هما كيامنوا بداك علي ديالهم، وحنا كنامنوا بالرسول عليه الصلاة والسلام. هذا هو الفرق. هنا الا بغيتي قهوه، الماء، قهوه، بسكوي، كتميزي وكتخرج لك قهوه. هادو les chambres اللي كاينين هنايا. هادي جرده كاينه هنايا، يمكن شي حاجة. هذاك الشيء الاخوان بان ليا في شي شكل. كاينه نافورة ليات، كل مكتب مكتوب فيه شي حاجه. هي ملي كتزيد تقرا كتبان لك العربيه، ولكن ما كنفهمهاش. کلاس آموزش زبان فارسي، عندهم الفارسية ولا كيفاش؟ هنايا باينة هادو عندهم الشيعه. نشوفوا شنو هنا. دفتر امام جماعات. هذا يمكن هنا بوليس، مكتوبة بوليس. الباب ديال الجامع هو هذا. كاينين الناس هنا كيتسناو. اغلبية ديال الناس اللي كاينين هنايا هنود. الكاميرا هنا مكتوبة حلال، يمكن واقيلا الماكلة اللي كيعطيو هنا حلال. هنايا كاينين les vestiaires، هنا الماكلة كيوجدوا الماكلة ومكتوبه في الباب حلال. الصومعه ديال المسجد. هنا کوچ برا کوچ جيرخ كارادو مرة سيناران كلا ياجي و بروت إينا حلال. هذا اللحم فيه التومة. أدريس فيبان مات شروسيت خياطة مسجد عبود 10 صباح حتى 9 شاب زعما المساء. منصور حلال. تصورت معاه، قلت له واش نصور، قال لي ما كاينش مشكل. YouTube problem no. Okay, thank you very much. Where are from? Iranian. Iran. Iran. Oh, I am from Morocco. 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 Nice Yes. to meet you. Nice to meet you too. حلال. Halal, yes. حلال complet حلال. Complete. الحمد لله. بعدا هنايا حلال. Sheep. Sheep. Yes. Sheep, sheep، وبحال قلتي الحولي وال sheep. This snake, huh? All sheep. This fish. السمك هنايا، السمك او Fish. Fish, okay. Finish. صالون. Let's start. Okay, thank you. قال لي يمكن لك تمشي تصلي معاهم وتفطر معاهم تما. اجي ندخلوا نصليو ونشوفوا. اليوم غادي نفطروا فابور، تبعني، فطور فابور. تيقولوا عندهم abattoir ديالهم هنايا وكيذبحوا بطريقة اسلاميه. انا حاجة واحدة اللي مخوفاني، راكم عارفين اللحم ديال هذاك. الناس كيصليو، غادي ندخلوا هنايا نشوفوا. بسم الله. السلام عليكم. الو. Voilà الاخوان، حنا كنتواجدوا دابا في المسجد. دخلنا لداخل، كما كتشوفوا مكتوبة لهيهات حدا الامام. راه هو الامام جالس شاد PC وكيهضر. شوية غادي يكملوا الماكله. حاطين اتاي، كيسان. مكتوبة لهي هيئة خادم الحسين عليه السلام، كيامنوا بشي واحد سميتو الحسين، والحمد لله مكتوبة ليه الله. مسجد نقي، ولكن كنظن انه كيصليو الشيعة. كاينين الناس جالسين هنا، تنكتشفوا طريقه الصلاة ديالهم ونكملوا معكم. ما تلاقيت مع واحد المغربي وكاين حتى واحد الجزائري، بان لي داز واحد الجزائري. كنت كنشوفك اخويا. ياك؟ في ال social media. كنت كتشوفني يوتيوب، فيسبوك. كنقول فين فايت شايف. شوف سبحان الله، شوف دخلنا للجامع، والجامع زعما الوحيد اللي كاين هنايا، والحمد لله تلاقيت به وتيقول عارفين شايفني. دابا عاد تفكر بان شافني في اليوتيوب. المهم مرحبا بنا عندهم هنايا. جيت باش نكتشف هنايا الافطار، الصلاة ديالهم. تيقولوا هذا مسجد ايرانيين، هل هو فيه شيعه ولا normal؟ خويا هاد الناس هادو اش غنقول لك، عندهم الصلاة في شكل. مشكل ماشي عادي داكشي اللي بان لي. سبعة الركعات في المغرب. انا ما كنصليش معاهم، انا كنجي كنصلي صلاتي هنا وكنفطر. بوحدك؟ اه، وكنمشي. كاينين بزاف ديال الناس هنا يقدروا يصليو بوحدهم اللي ما ياك؟ الهنود المسلمين تا هما تيصليو بوحدهم. بوحدهم. المصريين. كاين الهنود هنا بزاف. وهذا فطور رمضاني، اي واحد صلى سالا كيخصو يفطر هنايا، يعني gratuit هذا، يعني داكشي. كيصلي، كيفطر، كيمشي. اه، يعني ما كتخلص والو. يلا. داكشي ديال الله. المهم الدراري اليوم الزاهيه فطور داكشي بس انت تدير. شنو كندير؟ تهضر نيت على ارمينيا وكتهضر. انت راه هضرت على العالم كامل، قبل ما نجي ليها هضرت عليها شي فيديو. اليونان، كتهضر على اليونان. هضرت على اليونان، الحريق، تركيا، كنهضر على كل شيء، اوروبا. اخويا ارمينيا مزيانه، لا حصلتي على الاقامة تقدر تمشي لصربيا. ياك؟ جورجيا، روسيا من هنا. غير بالاقامه؟ غير بالاقامه ديال ارمينيا. دولة مزيانه فيها هي الناس زوينة، عجباتني. والتقار، ما كاينش اللي يهضر معاك، ما كاينش اللي يقرب لك. لا، واعرة هي، زوينة. نتفرج فيك اصاحبي. وين؟ كنتفرج فيك في المغرب. وانت دابا تلاقيتي معاه مباشرة. بسم الله، نفطروا. راه اذن واحد الاذان ما سمعتوش الاخوان، واحد الاذان مشكل. تيقولوا حي على علي، حي على. ياك؟ وهادو هما كل واحد يصلي بوحدو، يعني الدعوة مخربقه شويه. بسم الله، اللهم اني صمت ولا رزق افطرت. عندك كون مازال مسقو مع الرقينه. هما تيصلوا. الظلمة طاحت. بسم الله، ولا عندك connexion شنو غدير؟ نجبدك نوريك الفيديوهات اللي كنت كنتفرج. ويلي، الله يحفظك، دير abonner بعدا. ضروري. اخوان نصليو ونكملوا معاكم، نصليو حنا بوحدنا. اخوان حنا سالينا، هما باقي ما سالاوش. المغرب راه فيه ثلاث ركعات، هما راه كيصليو التراويح في المغرب. اه، هانتوما الاخوان، شي خارج، شي كيكمل، شي ما كيكملش. دار عندهم بدا كيخطب. دابا ها هو نزل الامام، قال شي حاجة في الصلاة وعاود وقف. هما الصلاة بحال صلاة الجنازه. مرة كيركعوا، مرة ما كيركعوا. راهم قبيلة وما كيصليو الاخوان. يديروا صلاة البسط، ما تيجمعوش يديهم، يطلقوا يديهم. سبحان ربي العظيم، حمدي بالجهر، كلشي بالجهر. كلشي. عرفتي توقع منه اي حاجة دابا، توقع منه انه يقدر يسمع في الصلاة ويخرج. عادي، يهضر وسط الصلاه. كيزربوا في الصاله. Normalement خاصو يتحي دابا، شتي؟ والله الا توقع منه اي حاجة دابا، يقدر يسمح فيهم ويخرج. هما السلام الاخوان، لا ما يعاودوش عاوتاني يصليو. ما يعاودوا يصليو. جاية واحد ثلث ساعة باش ادى المغرب دابا، ياك؟ هنا كاين التمر، كركاع، خيار، مطيشه، الجبن، خبز، كاين اتاي، شوية غادي يحطوا لك الروز. اخوان جينا نكملوا فطور هنايا، هذاك اخوتي راه ما فطور ما توسع، جينا لواحد البلاصة واعرة هنايا. دوموندينا واحد الماكلة، بيني وبينكم هذيك ما ماكله ما والو. انا قالوا لي الدراري بان راه كانت واحد الماكلة زوينة قبل ما نجي انايا البارح، يعني تقريبا كان الراوز، كان هذاك الكباب داير بحال الكفتة، يعني كانت الماكلة ربما وقيلا كثر عليهم بنادم داك الشيء علاش ما بقاوش كيحطوا داك الشيء مزيان. المهم الزهر ديالي طحت في داك الشيء. جينا باش نكملوا الفطور هنا لان داك ما فطور ما والو اصلا. كاين شي حوايج ما كناكلهمش انا بحال الجبان وداك مشتقات الحليب بحال اتاي وداك الشيء ما عنديش معاه. هاي خليكم معايا نبارطاجي معكم الفطور ديالي هنا. Let's go، no copyright. والله تجلس انا واعرة بزاف. واي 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 واي، تخلينا من الشيعة. كنت خايف غير من اللحم ديال الخنزير صدق مريض فهمتي، mais الحمد لله ما كاين لا خنزير لا والو. هذا هو الموقع فين كنفطروا الاخوان، ديما كناخذوا شي حاجة ديال الحلال قبل ما نمشي عنده تنقول له الحلال اخويا، واخا هكاك ما كنتيقش. بلا ما تقول لي عطيني الويفي، تا دخل كليك على الويفي غيطلع لك راسك. Thank you. No rest, echoing around these walls, fighting to create.